صباح الخيرات، صباح المسرات، يومكم مبارك أعزائي المشاهدين الأفاضل المتابعين الأكارم من كل ربوع وطننا الغالي. وفي هذه الأيام إن شاء الله المباركة، طبعا الساعة تشير إلى 4:30 صباحا. الصور التي تشاهدون الآن نرصدها لكم من سوق عين الباردة بولاية عنابة. كما تشاهدون معظم الشاحنات، سواء النفعية أو الشاحنات الكبيرة أيضا، كلها محملة بالخرفان. وإذا سوف تشاركوننا أجواء هذا الصباح المباركة هنا ببلدية عين الباردة. هاي قالوا لنا كحول الازرق هنا في السوق هو l'ancien هنا خويا. l'ancien، اهلا بكم في السوق تاعنا تاع البارده. واش السوق تاعنا مليح. واش تقول للناس تاع عنابه ولا الناس تاع مدينة قالمه ولا سكيكدا على السوق تاع البارده؟ واش نقول لهم اهلا بكم ومرحبا في السوق تاع البارده. الناس متربيه، فيه الخضرة، فيه الغلم، فيه الاسعار طالعه هابطة، الغلاء على الشعب وكل ورخاء على الشعب وكل، فيه موالين الرزق يبيعوا شواطين، احنا البزنس نزيدوا فيها كمية. انتم والشعب كل ما متكاتف معودين السوق. والشراء ماشي يزيد. تسمى كحول تعاود في السوق انت. لا، نعاود في السوق. هايا كيما ذم شحال تبيع فيها درك؟ هايا سيدي. هذا ما عطيته فيهم 68. 68، 6 ملايين و800. 6 ملايين و800، قال لي مازال وزيد. راح تشريهم من راح نشريهم، إيه. كي تشريهم زعما كون يبيعهم لك قد انت؟ كون يبيعهم لي ب 68 نبيعهم ب 7 ملايين. وانت شحال راح تبيعهم له زعما؟ قلت له مازالوا. لا، بقد انا نفهم انا شحال راح تبيعهم؟ يا خالد بيعهم لي، لا سلكت يدي سوارد خليك ما ننتش معاك حتى 500 الف مصروف. زيدني يا عمي كحول. يا وزدتك انا. ايش زدتني؟ زدت 300 الف ما زدتش. زيدني زيادة مليحة. يا ما نزيد زيادة مليحة، ما ننتش معاك 100 100 في الراس، نديو كل 400 ولا 300. هو باه يبيع لنا باه يبيع للناس. انا ربي يجيب سواردي. ربي يجيب سواردي. كيما انت شحال بركة à peu près وين حاب توصلها معك؟ هو طلب لي 75. 7 ملايين و500. انا بانوا لي زايدين شوية ب 7 ملايين ونص. هما هو قال لك ما سلكتش ومن حقه، قال لك مرقد وعالف وتعب وعسى وصرحه وعلف. تعبت عليهم. ودواء تعب. هو السوق ما بقاش فيه الشاري خلاص، هكا عبالة. هاو كي تعود انت ما تبيعش وكيف راح يجي الشاري؟ انت كاينش دراهم. هذا مدركه طالب 7 ملايين و500 وسي كحول قال لك 68. 68. 68 ولا ما لطفش ربي نبيعهم هكاك. شكون شاري انا؟ شكون شاري فيكم انا؟ شاري انت مثلا شحال راح تشري كون توم هذا؟ لا لا، خرجي 5.5، 6 ملايين. ها شفتي وين؟ انت ما ماركتيش في المنصة؟ ما زلت ما ماركتش. يسمى حسب نشوف جماعة الخمسة. نشوف ما كانش يا ولدي اللي يدي 5 ملايين يروح يشري بهم كبش، هي لحقته 5 ملايين اخرى مصروف. اذا ما لقيتش انا حد الساعة الان ما كانش تاع 5 ملايين. كانش تاع 5. ما يلحقش عليها ب 5 ملايين. ليه مركب في المنصة؟ موش بالغ 6 اشهر وباهي تذبح للعيد فايت ال 5 ملايين. خروف يرضع ب 55 ب 6 ملايين كيعود رنق مليح. 6 ما نعيدش. انت بالنسبة لك la fourchette تاعك؟ ما نعيدش 5 على الاخر، ما نعيدش، ما عنديش. وهذا كان يقول لك ما نعيدش، ما على بالوش الغفلة منين جات. الغفلة من غلت الفلاحة، فلاحة هامله. كون جات ناس كل في وقتي انا كانت كل دار عندها 50 40 نعجة، quartier كامل يعيد مع عند بعضها، يعني قرية ناس تعيد مع عند بعضها. موفره كلش، احنا اللي ما نخدموش. ما كانش وين هي كلش موفرته. انت ما بالك يخلص، سامح. بالنسبة لك تهضر في حاجة ما تعرفهاش. قنطار تاع العلف قداه؟ قنطار تاع العلف ب 580. وين هي اللي تخدمها؟ كحول. والمعيز عندنا احنا في الجزائر وخاصة هنا في عنابه ومدن الشرق، يعني نقص تاع ثقافة الماعز، يعني ما نعيدوش احنا. هي السنة تبدا بالكبش اللي عنده القرون السردي هذا كما نقولوا كيما هكا، يعني حتى توصل للبقره للمعزه ذاك. عليه المعزه احنا توصل للنفقه وتوصل للمعيز، المعيز قل هنا في الشرق. وعلى ما نستعملوش، على ما نذبحوش احنا. هاو طايح السوم هذوك. ما كانش بلاصة وين تكسبوا وتصرحوا. لا، نهضر على العيد او كاين المعيز هنا، كاين يعني les prix. كاين المعيزه وزادوا محسوب تقريبا ولا لحمه كيما راح يولي يتباع عند la pharmacie، ولا هاو دواء هاو دواء زاد ونقص. بصح بالنسبة تاع دروك تلقى جدع فيه 25 كيلو خير من. بالسومه نتاع كبش فيه 25 كيلو، كبش 25 كيلو يدير 12 مليون. بالنسبة للناس اللي ما يعرفوش على سوق عين البارده، يعني من ناحية الامن، من ناحية الناس، انا يعني واش تقولوا لهم انتم les anciens؟ لا، نقول لهم السوق راه هو والله اجبد السوار، شاء حط الله. فوق الكابو واحسب واحد ما يتوشيه. سوق الناس الله تعرف يبارك. بعضها، الناس تاع برا متربيه. السواق الكل. إيه، تروح لك هيشه تلقاها حتى تتملص لك، تسيب لك الغلم من الغشي. والمربين ولايات الاخرين الداخلية ربما يخافوا، يقول لك ناس قباح ما يخلوناش لا، نبيعوا. سوق البارده، سوق البارده انا نضمن له، والله نضمن نظام ربي. سوق البارده روح حتى على الساعتين تاع الليل، قاري واحد ما يقول لك ها. اي، راحت الظهر هذيك الشيخ تاع ها كاينه في اسواق اللي لا، سامح لي صح، بالنسبة للسرقه هذيك الواحد يخفت شويه، الظهر هذيك راحت، ما بقاتش، مش كيما بكري. نجموا نعرفوا قداش الساعة بقى يسمعونا السادة المشاهدين، قداش الساعة دوك بقى نقولوا؟ راهي 6 الصباح، 6 و12 دقيقة. هاي الست. حتى الدنيا راهي زاهيه، بيع وشراء، الشعب الساعة يضحك. 6 صباحا بسوق. شو هو الغلاء برك، الغلاء قد ما زاد زاد تغلى. زايد، آه. ربي العالمين. كل عام زايد تغلى، يعني احتمال جدا العام الجاي راح يكون ما والنقص انتم ولا تشوفوا فيها تغلى انتم يعني كمواطنين، يعني وش؟ شيء نقص الغلم اخويا. النقص تاع انت تروح تشقى للصحراء، قداش جابوا البارح؟ 3 ايام هو في الصحراء جاب 11 راس. هي من الغلاء ما حبش. 11 راس هذه كان يدي فيها حتى مليون راح ما تجي حق الكامي وماكلته ما essence مازوت، 3 ايام هو يطيش والله جاب 11 راس. هنا الناس ما تكسبش ولا تاكل في لاري تفرودي. إذن واحد ما يهز الشطابيه. إذن كنت تجبد لهم ذيك الشطابيه تاع 24 ولا البيش نص ما يعرفوش.